هيدي مش البقلاوة، هيدي بنت عمّا. اليوم حنعمل وصفة بنت عم البقلاوة، يعني بقلاوة من الآخر من دون لا عجينة بقلاوة ولا سمن بين الطبقات ولا توريق ولا تعب، حتى من دون ما نعمل قطر. وصفة هيك عملية وسهلة، بس نستحلي بقلاوة بالبيت وعبالنا شي سريع. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بدنا نحضر الحشوة. بيلزم لنا كوبين من الفستق الحلبي، بدنا نطحنه طحنة خشونتها متوسطة. وأكيد فيكن انتو تعملوا البقلاوة بأي حشوة في حال ما بدكن حشوة الفستق. هلا بعد ما طحناهم بدنا نضيف عليهم ربع كوب حليب مكثف محلى مشان تطبق الخلطة على بعضها، بالإضافة لملعقة صغيرة مي زهر وملعقة صغيرة مي ورد. بدنا نخلطن لحتى نحس انه عم نمسك الفستق الحلبي بإيدينا وعم يكون مكمش على بعضه، هيك بيكون أسهل إن نحطه جوا العجينة. البديل اللي حنستعمله لعجينة البقلاوة هو عجينة الباف بيستري أو عجينة الرقائق الهشة. هي العجينة اللي بيكون بقلب الدهن موجود فيها، هيك منسهل على حالنا إنه ما في داعي نورق ونحط السمن، بتكون هي جاهزة طبقات ودغري جاهزة إنه نحط جواتها الحشوة. لازم العجينة تكون فكة على الأخير، ما لازم أبدا تكون مفرزة، وبدنا نمدها شوي حتى تصير أرق. بهيدا الشكل منستمتع بالطبقات أكتر وما بتكون العجينة سميكة. منقسم العجينة لأربع أقسام، وكل قسم منبلش منشتغل فيه ومنحط الحشوة جواته. وفي حال عندكن انتو المربعات الجاهزة من الباف بيستري كمان تشتغلوا فيها بنفس الشكل، بس بتمدوها شوي قبل حتى تصير أرق. منشكل حشوة الفستق بإيدينا، منضغط عليها شوي حتى تكون كامشة على بعضها جوا البقلاوة، ونوزعها بالتساوي على كل القطع. منحطها ببداية كل قطعة عجينة بهيدا الشكل حتى نقدر نلفها بسهولة. نضغط عليها ومنتأكد إنه كل القطع متساوية جنب بعضها قد ما فينا، ومنبلش نلف كل رول حتى يصير عنا رول بقلاوة طويلة. وأهم شي بهالطريقة إنه ما تكون العجينة سميكة، لأنه نحن عم نلفها على بعضها، فإذا كانت سميكة فكل طبقة من هالطبقات الطبقات يلي جواتها حيكونوا كمان سماك. كرمال هيك قلتلكن أول شي بتعملوه إنكن ترقوها شوي حتى تطلع معنا كل قطعة الطبقات اللي جواتها هيك رقيقة وحلوة وننبسط فيها. القصة كلّياتها ما بتاخد معنا دقايق وبصيروا القطع جاهزين، يعني عن جد ما بدها أي تعب ولا أي شغل ولا حتى لبكة بالمطبخ، بتلاقوها دغري صارت جاهزة. وشايفين ما شاء الله كمان كميتها منيحة، وإن شاء الله بس تتعملوها النتيجة كتير حتعجبكن. منقطعن كلّياتن بنفس الشكل ومنجهز صينية الفرن، منحط عليها شوية سمن ومنوزعه على الصينية حتى القطع تاخد تحميرة حلوة من تحت. ومنصف قطع البقلاوة جنب بعضهم بالصينية بالشكل اللي انتو بترغبوه، ما في شكل معين. المهم بدنا نفوتهم على الفرن ونخليهم ياخدوا لون وياخدوا نكهة لذيذة. بعدتهم عن بعضهم شوي حتى كل القطع تاخد تحميرة بالكامل وما يكون في جزء من العجين منه محمر. وقبل ما فوتهم على الفرن بمسحهم بشوية سمنة من فوق، السمنة مدوبتها، وبوزعها على البقلاوة من فوق، هيك كمان بتاخد رطوبة أكتر للعجينة، وكمان بتاخد تحميرة أحلى ونكهة أطيب بالفرن. وهلأ على الفرن درجة حرارة 200، النار بدها تكون قوية، مش بالرف الوسط يلي تحته بدرجة حتى تاخد تحميرة حلوة، لمدة 20 دقيقة. ومن بعدها منطفي من تحت ومنضوي من فوق لحتى تتحمر شي 10 دقايق تقريبا. بهيدا الوقت هنحضر التشريبة. بيلزم لنا نصف كوب حليب مكثف محلى، بالإضافة لملعقة كبيرة مي زهر وملعقة كبيرة مي ورد. هيدي التشريبة هي بديل القطر يلي منشرب فيه البقلاوة أول ما تطلع من الفرن، كتير سريعة وكتير لذيذة، وأكيد فيكن تستخدموا القطر كمان. وهلأ الصينية طلعت من الفرن وصارت جاهزة للتشريب. قربوا القطع على بعضهم حتى بس تنزلوا التشريبة تيجي على كل القطع وما تنزل على الصينية. حتى كمان فيكن تنقلوهم على صينية أصغر في حال عبالكن دغري التشريبة تنزل على كل القطع مباشرة. في ناس اسا بتحب تكتر تشريبة أكتر من هيك، فأكيد حسب الرغبة فيكن تكتروا تشريبة قد ما بدكن، وفيكن تضاعفوا الكمية، وفيكن تستعملوا قطر متل ما قلت. منزينها بشوية فستق حلبي حسب الرغبة وبتصير جاهزة للتقديم. فعلا وصفة كتير لذيذة، كتير كتير انبسطت فيها وبطعمتها، واللي دقوها كمان كتير انبسطوا فيها. تحسوها هيك بديل سريع وعن جد ببيض الوجه ومرتب بالشكل وبالتقديم.
وهيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. شو رأيكم ببنت عم البقلاوة؟ بتستاهل هيدا اللقب أو لا؟ إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. شوفوا كيف ما شاء الله قديش حلوة، قديش اخدة لون حلو، محمرة من تحت ورطبة بنفس الوقت. إن شاء الله كتير حتنبسطوا بالنكهة. صحتين وهنا.